سمعنا على هذه الاجواء الحلوه. ان شاء الله، وان شاء الله هاي رساله وان شاء الله توصل. ان شاء الله توصل. قال لها: بعد التخرج نتزوج. وبعد التخرج حدثت المفاجأة. لا تأملها بعرس بنت الحلال، لا تأملها بعرس بنت الحلال، ويوم تتخرج تقلها توكلي. لا تأملها بعرس بنت الحلال، ويوم تتخرج تقلها توكلي. شوف دربك، انا ما عندي مجال، وانا كنت صغير بنت عمي الي. شوف دربك، انا ما ضمن عليك، وانا كنت صغير بنت عمي الي. ليش ما قلت لها من اول لقاء انا اريدك ونسى مو كنا الهلي؟ كونك تحبها صدق تسعدها كون، وتشتري الحلقة وتقلها تدللي، مو تخلص وقتك وياها وتروح وشمس غدرك من صميمك نابعة. خلها تركية بإذانك يتخون، هن مو لعبة بنات الجامعة. كان تفكيرك أمس تعشقها كون، وتحظى لو بس نظرة من عيونها. هسه من صارت إلك غدرك عماك، وصار تفكيرك شلون تخونها. بس أسألك، أنت ما عندك ضمير؟ وين وعدك من كنت تحكي لها؟ فاجأتها ولبستها أحلى الدموع، وهي منتظرة العرس وكليلها. تدري كاروك اشترت مسكينة هاي، واشترت كم ثوب من أجل الطفل. دوم ما ظنت مثل دمعك تصير قبال أي چادر تطيح وتنهم. والله معذورة إذا دعت عليك، وحتى لو شتمت هلك معذورة. أنا لو منها أشك حتى العيون، خاف لك بالعين ظل الصورة. ماتت تحسبها وقبرها الذكريات، بس حلفك لا ترد والزورة. المصايب ما أظل لحظة عفتها، شريفة ومثل للوادم عفتها. شنو سوت لك وانت عفتها؟ بطرق الندم والحيف شيب وتجاعيد. القبل من تفوت صاحة واجا العيد، القبل من تفوت صاحة واجا العيد. الله عليك. مبدع. الله يحفظك بعد من كل ذوق، الله يحفظك. اليوم تعبتك وياي. انا خادم لك. الله يخليك، كلك ابداع. الله يحفظك بعد. يا ريت سمعنا قصيده الغزل للجمهور اللي ينتظرنا حاليا. ان شاء الله. كل اللواتي رايتهن نساء الا حبيبتي، اظلمها عندما اصف الملائكه بها، عندما انظر لعيونها الزرقاء لا اميزها عن السماء، بجفون الاحبها.